اش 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 مالك مالك؟ صورة صورة صورة. صورة، اش داكشي اش مالك مالك؟ بلاتي بلاتي. مالك؟ شكون حيد لك السروال؟ شكون؟ ابراهيم. علاش حيد لك السروال؟ يعني طويلة. امتى هادشي؟ امتى؟ دابا. واش ديما ديما كيدير لك هكاك؟ ديما. كلشي التلاميذ كيدير لهم هكاك؟ سولي المدرسة باش نقول واش دير. ها انت. ها انتم كتشوفوا سيادنا، حنا جينا من اجل القضية ديال الطفلة ايه اللي تعرضت للضرب والعنف من طرف ذاك الاستاذ. فاذا بنا كنلقاو هذه السيدة هذه، ما بغيناش نبينوا وجهها، ربما ما بغاتش تبان وجهها. جيناها كتقول بلي كتسنى الانتقال ديال هذا الطفل ديالها باش تسحبوه وتديه للبلاد. دوزا ولدي هكا. الطفل شاف الام ديالو خرج كيبكي لانه بغى يخرج من المؤسسه، والمؤسسة كيف كتشوفوها هي مسدودة بالقفل. كيقول بلي الاستاذ كيحيد ليه سروالو وكيعرضوا للعنف. ها انتم كتشوفوها سيادنا، الا كان الاستاذ مريض يحيلوا على التقاعد. صافي بابا صافي. شكون اللي هرس لك سنيك؟ سولي انت، سوليه سوليه. هرس لك سنيك؟ صافي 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 ولدي، صافي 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 صافي. ندخل عند المدير، علاش حبيت عندي؟ واش ما بغيتش تقرا؟ ما بغيت ها؟ لا خلو خلو، غتقرا ولدي، غتقرا ان شاء الله وغادي تلقى المعلمين زوينين. حسبي الله ونعم الوكيل. والله هاد الاستاذ هذا لا يصلح للتعليم، اللي غادي يبداو يتكرفسوا على ولاد عباد الله. حنا كنصيفطوا الناس يقراو ماشي باش يبداو يديروا فيهم هاد الحالة. شنو سميتك؟ شنو سميتك؟ شنو؟ حمد اش؟ فين كتسكن؟ فين كتسكن؟ سرحان هنايا. حسبي الله ونعم الوكيل. ضرب الخلعة كاع ما عرفتش شنو يقول.